هادي نديرو فيها لوبديت ديال بي تي سي برايس تشارت. غادي نهضرو على فو ام سي. باقي لنا 15 مينوت و تانونسا تقريبا 13 مينوت و تانونساو لي طو دانتيري، وغادي نشوفو الرياكسيون ديال المارشي. هنايا الجولد عندنا تقريبا ابخي ماجوريتي استنى لي 33 عطا ان بول باك وكمل لينا من تحتها كاسا على بيس. تاني اكسبكتي يقدر المارشي حتى شي ستوب هاند هنايا في 28 وغوبوندي ويكمل على اوس، يرجع يكاسي لنا هاد الهاي هذا، وعطانا شي سبايك على اوس يكاسي لنا بيه لي 50 ويكمل، ولا غادي نكاسيو لي 28 وغادي نكملو لي 20 1820 تقريبا. ولكن انايا نفضل نبارتيسيبي في لاوس، ما غاديش نشورتي المارشي في حالة ما عطا ان موفمون بيسي ما غاديش ندخل فيه. كما نشوفو هنايا بوزيسيون تاع البي تي سي عطاتنا ان غوبون من هنايا وكملت لنا على بيس، قاست لينا هاد اللو هذا، مازال ما قاست هاد اللو. نشوف واش غتقيسو ولا بريكاوتي وترجع منو، ولا واش غتجي وقع في هاد تقريبا لي 12 مينوت اللي جايين. وغادي نسيتوبيو واحد لاليرت هنايا حالات ما الجولد يحاول يبريكاوتي لي 33، غادي نحاول انتيسيبي ان روتورنمون في المارشي اللي غادي نانتيسيبي فيها البريكاوت ديال لي 33 لا تعطينا لي 35. هنايا غادي نحاولو نبداو نمانجيو في بوزيسيون باش نحاولو نشوفو الا بيخلينا المارشي بيان سور، حيت غادي يكون فهاد لي 12 مينوت اللي جايين تكون واحد فولاتيليتي لي كبيره. دونك غادي نشوفو how it's going to play out. هنايا ديجا نسيو لو تريد اللي بارطاجينا في هنايا ريسك ريوارد اوريدي. غنشوفو واش غادي تكون عندنا شي كونتينياسيون ولا غادي غوبوندي المارشي. دونك قلنا هذا هو التريد. الفيديو اللي غادي هو هذا تقريبا اللي عطانا فيها التريدين ايديا ديال الشورت ديال البي تي سي، وهضرنا على فو ام سي. رجعنا للجروب تشوفو لنا مارشي باش دخلنا فيه عطانا كونتينياسيون بريكاوتينا لي 38000 على بيس. دابا تقريبا جيت تريد البرايس تحت من لي 38000. شوفو باقي واحد 10 مينوت. اليو اس دي غادي يكون بي تي سي تيغوبوندي. بقى تقريبا 7 مينوت. تعطينا المارشي واحد الانغولفين باترن، خصنا نشوفو هاد 30 مينوت كي غادي تسد، سينو المارشي غادي يكاسي لنا هاديك لي 50 550 وكمل على اوس. بقي 5 مينوت تقريبا. شوفو واش غادي يكون شي ليكويديتي قراب هنايا، خرجوا قيسوا لي ستوب لوسز عندنا هبطوا ولا غادي يكاسي بي تي سي هاد الليفل هذا. بي تي سي هاد ريزيستانس زون وغادي يكمل لينا لي 40000.
تبقى هذه probability كاينة. بي تي سي تتصرف معنا مزيان بوغ لو مومون، خاص ما تجيش شي بوجيه تسد لينا من فوق لي 38. جولد. دونك البي تي سي تي rebondit على لي 38000 و تيعطينا ان بريك اوت. بوغ لو مومون مازال ما بريك اوتا، ولكن تيبان ان المارشي غادي بريك اوت. هانتوما تشوفوا ان المارشي مشى لينا لي 550. غادي ناخد اللوس تاعي في حالة ما كان مارشي يكمل على اوس. دونك جولد اش تيجي مازال ما بدا جيروم باويل تيهضر، الماركت مشاو يقيسو لي ستوب لوسز. دونك اكزيكيوت تاني المارشي خرجني بلوس. غادي نبقى نحاول نلقى شي اونطري احسن. دونك خدينا بلوس في البي تي سي. نشوفو قاس لنا هاد الليفل هذا. كاسا غيكون هدايا ستوب هاند، ستوب لوس هاند هنايا. غادي نحاول نشورتي في هاد البلاصة هادي. غادي نعطي تقريبا غادي يكون ستوب لوس تاعي في لي 300. غادي نبقى في الماركت، غادي نتسنى المارشي واش غادي يكون هدايا ستوب هاند، وغادي يرجع المارشي كيما تشوفوا لنا الجولد ما عطاناش الوقت، مشى ديريكتومون كاسا لي 28، مشى هبط لينا تقريبا لي 25. غادي نبارطاجي بلي انايا عاود داخل شورت، خرجني المارشي هذا تيبان لي على فيك بريك اوت و ليكويديتي غراب قبل ما يبدا المارشي. تيترتورن على بيس. قدر لا دخلت شورت في المارشي ايرلي، مبغيناش شي كلوتير فوق من هاد الليفل هذا ديال لي 550. دونك انا شريت تريد تاعي بلي انا داخل في هاد الليفل هذا، تقاس لينا ستوب لوس في هاد البلاصه هادي كيما شفتو. دخلت شورت بارطاجيتها. غادي نشوفو واش هدا غير ليكويديتي غراب ولا المارشي فريمون تريتورنا. جولد اش تيدير تيكمل غادي بريك اوت هاد الليفل هذا، غادي يمشي ديريكتومون لي 20. ديريكسيون لي كنا بغينا نشدو مع الماركت هي لا ديريكسيون بيسير. بيان سور كي تانونسات كي تحل تلقات النيوز ديال لي طول انتيري، ماركت رياكتا على اوس. عرفتش هدا موفمون ديريكسيونيل ولا ان فيك اوت تيحاولوا تيخرجوا السيلرز اورلي سيلرز من الماركت. هاد الموفمون اللي تان اكسبكتيو على اساس ان المارشي في ان بوين او هنايا في لور تايم فريم، اما هو في ان بوين با كبير في بيان سور في الديلي. فهاد الكلوتشر تاع هاد 1 مينوت هاديك غادي تكون
gold rebonda à la hausse. شتو كان عندنا ان ستوب لوس اللي صغير بزاف مقارنة بالريوارد ديجا عطانا ان هنايا، رجع رياكتا على اوس في هاد الوفيرتي في هاد فو ام سي هادي، كونفيرونس دو بريس في 19 مينوت، قاسو لي ستوب لوسز. ستوب لوس دايز غادي نبارطاجي بخينا بيان سور خسرنا هاد التريد هذا، ابخي ما بيان سور ربحنا، عطانا ان ريسك ريوارد، بقينا في المارشي خدينا هذاك لو جوا، رجع المارشي خرجنا، حاولنا نانتيسيبيو هاد لونطري هادي على ان على اساس ان ستوب هاند. دونك المارشي غادي رجع يقيس لي ستوب لوسز ديال السيلرز الايرلي سيلرز، عاد يبدا تيتريتورنا، نقدر نكون غلط بيان سور، ولكن هادشي اللي نورمالمون تيوقع في الفو ام سي. وهنايا عاوتاني عطينا الشورت سيت اب الثانيه، لو في ديال اننا اونتيسيبينا اش غادي يقدر يدير المارشي، بيان سور قبل ما يتانونساو لي طو دانتيري، المارشي كان عاطي واحد ستراكشر اللي غادي تكمل على بيس، باينه غادي يكون لي ستوب لوس تاع السيلرز، هنايا كان ستوب لوس تاعي معاهم بيان سور، دونك خرجنا الماركت، نشوفو واش غادي يقدر يكمل على اوس، يرجع يسد لينا من فوق هاد لي 550 ولا يهبط يبريك اوت لنا لي 38 على بيس، هنايا غادي نقدر نرتاح ونخلي المارشي نشوف واش غادي يقدر يعطينا. دونك ما حدنا فوق من لي 38 سي تري ريسكي، يقدر المارشي يعطينا شي سبايك على اوس، صافي دونك نكاسيو على بيس، هاد ديك الساعه نقدرو نشوفو اون كونتينياسيون. والمارشي ديجا عطانا ان عاوتاني، مبيناش يخرجنا وما نديو والو من الماركت، عطانا هاد الموفمون هذا، جا طلع خرجنا قاس لينا ستوب لوس ودا شي تريتورن عاوتاني. جي بي بي يو اس دي صلنا هاد اللغة غادي نهبطو بالجهد، including the risk that high inflation is more persistent than expected, and are prepared to respond as appropriate to achieve our goals. To provide greater clarity about our approach for reducing the size of the Federal Reserve's balance sheet, today the committee... So, more to your question, we know that the economy is in a very different place than it was when we began raising rates in 2015. Specifically, the economy is now much stronger. The labor market is far stronger. Inflation is running well above our 2% target, much higher than it was at that time. And these differences are likely to have important implications for the appropriate pace of policy adjustments. Beyond that, we haven't made any decisions. Thank you. Let's go to Victoria Guida at Politico. Thank
Chair Powell. I wanted to ask, you were talking about the health of the labor market, and I'm curious whether you would characterize where we're at right now as maximum employment, and also along those same lines, obviously rate hikes on the table this year. Do you think that the Fed can raise rates, bring inflation under control without hurting jobs and wages? شوفوا هنا الجولد عطانا ان بوان با، غادي نحاول انتيسيبي ان غوتورنمون من هاد لي ليفل هادو. مارشي ديجا عطا اون اكستونسيون بيسير لي كبيره، وانا ديجا نتسنى المارشي يرجع يكسي لنا من فوق هاد ليفل. دونك عندنا ان ستوب لوس في لي 14.80 و تقريبا ان ريسك ريوارد ديال تقريبا في هاد الفو ام سي هادي عندي دو تريد بيردون، اللي هو الاولاني في البي تي سي اللي خرجنا بهاد السبايك هنايا في هاد البلاصه هادي، عاوتاني دخلنا في الماركت وعندي واحد البوزيسيون اللي خسرات اللي هي هاد البلاصه هادي. رجع المارشي قاس خرجني في لي ستوب لوسز. دونك that inflation, high inflation that we're seeing does not become entrenched. So a number of factors would be, it's not just monetary policy. A number of factors are supporting a decline in inflation, as I mentioned. Fiscal policy will be providing significantly less of an impulse to growth. We do expect this year, although we do expect now that it will come slower than we had expected and hoped. كما تشوفوا ان الماركت كسر علينا لي 37000 وعطانا ان ريتيست تقريبا لهاد اللو هذا. كنا اكسبكتيو ان المارشي غوبوندي من هاد البلاصه هادي ديريكتومون لهنايا. لا بيان سور شفتو هاد لا فيديو هادي لي ديجا بوستينا. دونك انايا عندي واحد ريسك ريوارد تاع ان كات، بغيت هاد المارشي يعطيني لي 35000 تقريبا هاد اللو 500 تقريبا في هاد البلاصه. شوفوا واش يقدر يعطينا اون كونتينياسيون لهاد اللو هذا ولا غادي تريتورنا من هنايا. دونك هذا هو النهار ديال الفو ام سي. كان تعجبكم بحال هاد الكونتنت هذا ديروا لايك وتابوناو باش الالغوريثم يبوسي هاد الفيديو هادو بزاف الناس اللي غادي يقدروا يستافدوا منهم. دونك تشوفوا كانت عندنا واحد اللوس في هاد البلاصه هادي، حاولنا انتيسيبيو غوتورنمون من هنا. هذا هو الشورت الاول، الشورت سيت اب الاولى اللي بيان سور عطاتنا ان موفمون على بيس. بقينا في الماركت وخرجنا، قاس لينا ستوب لوس تاعنا كما شفتوا بيان سور في لا فيديو. وهنايا تقريبا البلاصه فين تقاس لينا ستوب لوس و اكسبكتيت على هنايا هاد الهاي هذا غادي تكون فيه ليكويديتي كراب اللي وقعت بيان سور وعطانا ان بوان اونير تورنا من الماركت داخلين اورلي. دونك حاولنا نماناجيو باش نعاودو ندخلو في لا بوزيسيون. تشوفوا في هاد البلاصه هادي عطينا شورت سيت اب واحده اخرى. ابخي ما دخلنا لونغ في الجولد اللي ابخي ما تورنات لا بوزيسيون، وهنا الكونتينياسيون اللي وقع في البي تي سي تشوفوا هنايا.